مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Art of Chemistry. قبل ما نبداو ديروا ابوني وفعلوا الجرس، بارطاجيو مع اصحابكم. يلا نبداو على بركة الله. الفيديو ديال اليوم غيكون على ليزوميري، وبالضبط ليزوميري دو كونستيتيسيون. واول حاجه خاصنا نتفاهموا عليها ان deux isomères sont deux composés qui ont la même formule brute mais dont les molécules sont différentes. وكيف ما قلنا اليوم غنهضروا على ليزوميري دو كونستيتيسيون اللي فيه 3 تيب ديزوميري: isomérie de fonction, isomérie de position, isomérie de chaîne. Pour les isoméries de fonction, les isomères diffèrent par la fonction chimique. Pour les isoméries de position, les isomères diffèrent par la position de la fonction chimique. Et pour la troisième type, l'isomérie de chaîne, la différence, qu'est-ce qu'on fait? La disposition du carbone de la chaîne carbonée. من بعد ما شفنا la définition de chaque type، ندوزو les exemples باش يبان لينا اكثر ونفهمو اكثر. والاكزامبل الاول غيكون على ليزوميري دو فونكسيون. غناخدو دو كومبوزي بروبانون اي البروبانال. لي دو كومبوزي عندهم نفس لا فورمول، وباش نعرفو لو تيب ديال ليزوميري اللي عندنا غنعتمدو على لا نومونكلاتور دو شاك كومبوزي. دونك عندنا بالنسبه لي دو كومبوزي نفس لا شين كربوني اللي هي بروبان، دونك شين لينيير ا 3 كربون، مي لا ديفيرونس اللي عندنا كاينه في لا فونكسيون. بالنسبه للكومبوزي الاول عندنا فونكسيون سيتون، وبالنسبه للكومبوزي الثاني عندنا فونكسيون الديد. دونك لا ديفيرونس اللي كاينه هي في لا فونكسيون. دونك عندنا ان ايزوميري دو فونكسيون. دونك من لا نومونكلاتور كيبان لينا انه عندنا ايزوميري دو فونكسيون. دوزو دابا ليزوميري دو بوزيسيون. كيما قلنا هذا لو تيب ديال ليزوميري كيبان لينا من خلال لو شونجمون ديال لا بوزيسيون ديال لي فونكسيون ولا لا فونكسيون. ناخدو ان اكزامبل وبحال ديما دو كومبوزي: لو بروبان دو اول والبروبان ان اول. كما قلنا لا بروميير بارتي في لا نومونكلاتور ولا لو نون ديال لو كومبوزي كتانديكي لنا لا شين كربوني اللي عندنا. لا دوزيام بارتي كما كيبان في لو نون ديال لي دو كومبوزي هما ديزانديس اللي كيعطيونا لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون. ولا ديرنيير بارتي كتعطينا اون انفورماسيون على لا بوزيسيون لا فونكسيون اللي عندنا. دونك الى لاحظنا مزيان لي نون ديال لي كومبوزي غيبان لينا بلي عندهم نفس لا شين كربوني، نفس لا فونكسيون، مي لا ديفيرونس كتكون عندنا في لي زانديس. دونك عندنا لا ديفيرونس في لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون. دابا ندوزو لو ديرنيي تيب ديزوميري اللي هو ليزوميري دو شين. دونك بحال ديما ناخدو ان اكزامبل دو كومبوزي. كومبوزي الاول بنتانول، كومبوزي الثاني دو ميثيل بيوتانول. دونك من لو نون دو كومبوزي يمكن يبان لينا لا ديفيرونس في لا شين كربوني. في الكومبوزي الاول عندنا بنتان، دونك شين لينيير ا 5 كربون، وفي الكومبوزي الثاني عندنا دو ميثيل بيوتان، دونك شين كربوني ا 4 كربون، شين كربوني ا 4 كربون راميفي. دونك هنايا عندنا لا ديفيرونس بين لي دو كومبوزي في لا شين كربوني. اما بالنسبه لا فونكسيون عندنا نفس لا فونكسيون اللي هي الكول، وعندنا نفس لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون اللي هي لا بوزيسيون 1. الفيديو سهله، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح. لي كيستيون ديالكم يمكن تخليوهم ليا في كومونتير او في الكونت انستغرام اللي غتلقاوه في الديسكريبشن. المهم جاوبوا على هاد ليكزيرسيس ونتلاقاو في الفيديو الجاي. ديروا ابوني وبارطاجيو مع اصحابكم الفيديو. يلا في امان الله.